عليكم متتبعات قناة ام انصاف معاذ. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال هذا النهار، نهار جديد وفيديو جديد على قناتي وقناتكم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الطلبيه ديال زبونه، ومن هنا تعرفوا على الجديد اللي كاين في الملاحف الصحراوية والزواقات والموديلات من طبيعة الحال. اذا بلا ما غادي نطول عليكم الفيديو غادي ندوزو باش غادي نبداو بسم الله على بركة الله. اول حاجة البنات كاينه هاد الزواقه هذه، شوفوا البنات كيفاش دايرة، شي حاجة البنات top غزاله البنات، اخر موديل واخر زواقه خارجه دابا. هذا البنات راه الباج جاي بحال الزليجات، شوفوا كي كيجي كله البنات، الملحة كتجي على هذا الشكل هذا. هذا البنات طلبية المدينة تماره. هانتوما البنات تحية لاختي خاوله. هانتوما كاين هذا ال bleu roi حتى هو كيحمق البنات، هذه اخر زواقه. المهم البنات هادشي اللي كنوريكم اخر زواقه كاينها، اللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا. تقدروا تسكريني وكما تقدروا تاخذوا الرقم ديالي وتواصلوا معايا، ودائما نعطيكم الجديد على حسب الوقت اللي اتصلتوا يعني فيه، واش يعني شفتوا الفيديو نيت في وقته ولا شفتوه معطل. بالنسبة لل métrage دائما تنقولوا لكم 4 متر ونص على متر ونص في الارض. كاين البنات هذا الكحل هذا تيجي تا هو غزال، شوفوا الزواقه ديال البنات كتجي غزاله وزوينه، والثوب دائما البنات ال qualité ومطلوق. كاين البنات هاد الزواقه هادي، هاد الزرق هذا ديال الريشة حتى هي شي حاجة اللي زوينة يا البنات. كنحاول ما نزرب من يعني كنزرب شوية الفيديو باش ما يجيكمش الفيديو طويل. كاينه هاد الزواقه هادي البنات ماشي على الخارجة، ولكن هادي ديما مطلوبه الشتا والصيف، ديما هاد الزواقه كتكون البنات دائما حيت مطلوبه بزاف وعليها الطلب. هادي خدات منها جوج ملاحف في نفس اللون. كاينه البنات هذا الكحل وال rose، شوفوا كي كيجي البنات كيحمق. كذلك البنات كاين هذا ديال فاندي على هذا الشكل هذا، هذا ال rose رايبي. كاين هذا الكحل هذا خو داك ال bleu roi اللي شاركت معكم. كاين هذا اللي كيحمقني، هذا اللوين هذا pistache كله كيجي هكا مورد كله. كاين هذا حتى هو اللي عليه الطلب، كيديوه كاع الكليانات ديالي تقريبا كامل. ها هو هذا الثوب ديالو qualité غزاله. كاين البنات هذا الكحل هذا كيجي بحال شكل صاري، انا نحاول نوريكم الزواقه ديالو باش تفهموا. تيجي الفوق البنات ما مشارجيش على هذا الشكل هذا، وكيجي البنات لتحت يعني مشارجي شوية، هذا يعني الجناب ديالو. هاد بحال هاد الانواع كيصلحوا البنات يجيو فراشه. كاين هذا اللوين خدات منه ثلاثة، الكحل وال bleu roi وهذا اللون درايبي. كاين هاد زرق ملكي حتى هو، حتى هي اخر زواقه خارجه البنات دابا. كذلك البنات كاين هاد اللوين هذا، هاد الخضيض الدار كيكون عليه هاد العريشات هادو. كاين البنات هاد الكحل، هادي حتى هي زواقه عاد خرجت فيها كاع الالوان ديالها، والالوان ديالها كيحمقوا البنات، كيجي simple وكيجي مضروب بهاد الفراشات هادو. كاين هاد الصاري اللي كيكون على هاد الشكل هذا معروف، راه فيه ال brillant ديالو وفيه العادي ديالو. الناس اللي بغاو ال brillant واللي بغاو العادي راه ديما تنشاركو معكم في الفيديوهات ديالي، كيجي زوين البنات. هادو بالنسبة للثوب اللي خدات عليا اختي خوله في العادي. هذا البنات ال brillant كيجي على هذا الشكل هذا، شوفوا البنات كيحمق البنات كيحمق. هذا اللون ياجوري هانتوما، هذا ال brillant. كاين هذا البنات حتى هو صاري brillant، شوفوا كيجي البنات هكا، كيجي زواقه خفيفة بحال هكا، ومن التحت كيجي مشارجي هكا غزال البنات. يعني تا هو فيه جميع الالوان ديالو وجميع الزواقات ديالو، كيجيو غزالين تا هما نفس ال métrage 4 متر على ونص على متر ونص في العرض. اذا هذه هي الطلبيه ديال الاخت اللي من مدينة تماره. كنتمنى ان شاء الله توصلوا تفرقها بالمال والهنا والتيسير والرزق ان شاء الله. ولا بغيتو حتى نتوما يعني تكومونديو الملاحف او المنتجات الصحراوية، ما عليكم غير تواصلوا معايا في الرقم اللي غادي تلقاوه هو واتساب او لا appel، يعني راه خدامين بجوج. هنا غادي نكون وصلت لنهاية الفيديو. كنتمنى ان شاء الله الفيديو يعجبكم ولا الاستحسان ديالكم، ولا عجبكم وصلتوا حتى لهنا ما تنساونيش من ال like وال partage الفيديو. السلام عليكم.